vous allez bien. الفيديو ديال اليوم غادي ندير لكم فيه الميات فعل الاكثر استعمالا في اللغه الفرنسيه، حيتاج بارطاجيتو بزاف، وصلوا لي بارطاج ل 265 بارطاج في هذا الفيديو هذا اللي غادي نحط لكم هنايا. دونك فوالا جو بونس كو هذا النوع من الفيديوهات كيعجبكم. دونك لا ميم شوز، الى عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه باش ندير لكم ليسته وحده اخرى، ولا نزيد لكم يعني كلمات ماشي غير افعال، ندير لكم كلمات الاكثر استعمالا. الوغ هزيت ماشي 100 ولكن اكثر من 100 الصراحه. هزيت واحد الورقه وكتبت فيها كل شيء باش نقطعها. الافعال راني كتبتهم هنايا، غادي نهز الورقه باش ما ننسى حتى شي حاجه. وبالنسبه للترجمه الا عرفت شي حاجه بالعربيه غادي نقولها لكم، ما عرفتهاش غادي نحاول نكتب لكم الترجمه هنايا بالعربيه الفصحى. بالنسبه لخوتنا اللي ما كيفهموش الدارجه المغربيه، السوريين، العراقيين، الناس اللي من الكويت هادو بزاف اللي كيكتبوا لي لي كومونتير، حنا ما بنفهم العربيه، حنا لازم نتعلم. المصريين حتى هما لازم نتعلم المغربيه اولا قبل ما نتعلم الفرنسيه. الوغ الافعال الاولين هما الي ذهب، être ou avoir. être ou avoir هما لي دو اوكسيليير اللي كيتستعملوا في لو باسي كومبوزي. غادي نحاول ندير لكم فيديو هنايا نحطو لكم في واحد غادي يبان لكم شرحت فيه لو فيرب être ou avoir، كاين في واحد الفيديو اخر الا لقيتو غادي نحط لكم هنايا، مابقيتش عاقله واش درتو ولا لا. المهم الوغ sortir خرج، sortir خرج، rentrer دخل، rentrer، partir ذهب، partir بحال aller ذهب، revenir رجع، رجع، monter هي طلع، طلع البدر طلع، ياك كنقولوا طلع ولا طلع بالعربيه، المهم طلع في الدروج طلع. descendre نزل، descendre نزل. apprendre تعلم، apprendre. écrire كتب، écrire. lire قرأ، lire. parler هي تكلم، discuter هي تحدث. الفرق بيناتهم انه تكلم يقدر تكون بوحدك je parle toute seule، يعني نقدر نهضر بوحدي، ولكن discuter c'est avec quelqu'un d'autre، يعني مع une autre personne، deux trois plusieurs personnes، يعني مع بزاف ديال الناس ولا غير بنادم واحد. شنو مازال فين وصلت؟ laisser ترك، laisser ترك. porter porter je porte mon sac، j'ai porté ma valise. poser j'ai posé mon portefeuille، j'ai posé mon sac هي وضع poser. déménager déménager alors déménager بالعربيه هي رحل، رحل من بيت الى اخر، نبدل الدار. déménager مثلا غادي نقول جي ديميناجي لاني ديرنيير، بدلت الدار العام اللي فات. mordre عض، mordre. casser casser هي كسر، كاسي كنت غادي نقول لكم هرس كسر، الدرجه خرجت عليا. كاسي. كولي هي لصق، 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 كولي. ranger جمع، ranger مثلا je vais ranger ma chambre، غادي نجمع البيت، غادي نقادها. ranger. pousser غادي تشوفوها بزاف في البيبان، pousser هي دفع. tirer حتى هذه كتكون في الباب بزاف، tirer هي جبد. tirer ما عرفت شنو هي الترجمه ديالها، نكتبها لكم هنايا. tirer جبيد. tirer شنو كنقولوا باش نهزوا الفلوس، نسيت عليا، المهم نكتبها لكم هنايا. راكونتي هي انك تعاود شي حاجه، مثلا قصه ولا. المهم جو راكونت ما في هي انك كتهضر على راسك بزاف، كتهضر على الحياه ديالك. شونجي هي غير، انك تبدل من حاجه لحاجه وحده اخرى. مثلا جو في شونجي كوا، جو في شونجي مي شوسور يعني غادي نبدل صباطي، نلبس شي حاجه وحده اخرى. دير قال، دير. بونسي بونسي هي اعتقد، بونسي ماشي فكر، اعتقد. شيرشي بحث. تروفي وجد، تروفي. جوتي رمى، جوتي. غاردي غاردي هي احتفظ، غاردي. خاصني ندير الحركات باش نتفكر الترجمه بالعربيه. اوفرير فتح، فيرمي اغلق. vendre باع. acheter
اشترى remplir ملأ vider أفرغ vider هي أنك تخوي مثلا جي فيدي مون ساك هي هزيت الساك ديالي وخويتو كامل appliquer طبق appliquer donner أعطى rendre أعاد remarquer لاحظ toucher قاس toucher هي تقيس شي حاجة tu dois pas toucher ma caméra مثلا يعني ما تقيش الكاميرا ديالي كاريسي هي التحليل هذه ما عرفتها غير بالشلحه ما عرفتهاش بالعربيه ولا بالدارجه هي هكا يعني دير شي مش مثلا هكا فوق راسو ولا مهم ولا شي درس غير ولا كاريسي اكومباني هي انك تمشي مع شي واحد اكومباني هي بالعربيه رافقه rejoindre هي انك تمشي مثلا غادي تقولك غادي يقولك شي واحد يعيط لك في التليفون يقولك فينك تقول لها انا في لاكار غادي يقولك je te rejoins dans 5 minutes يعني غادي نوصل عليك في 5 دقائق je te rejoins dans 5 minutes alors فين وصلت suivre تابع suivre انك تبع شي واحد ولا تبع الدرس مثلا tomber طاح tomber هي طاح سقط ramasser جمع ramasser s'allonger هي انك مثلا هي اتكأ يعني انك تنعس ما تسدش عينيك غير تنعس مثلا فوق الكنابي ولا فوق الناموسيه هي s'allonger s'endormir هي كيديك النعاس ماشي dormir هي نامه ولكن s'endormir هي كدير هكا يعني كيديك النعاس s'endormir كاينين بزاف لي فيرب برونومينو شي نهار غادي ندير لكم الافعال الا بغيتو ندير لكم الافعال قولوها لي في لي كومونتير اوغمونتي هي انك تطلع مثلا شي حاجه اون فا اوغمونتي لي بري يعني غادي نطلعو في الثمن بيسي اون فا بيسي لي بري هي ان غادي نهبطو في الثمن و شنو مازال مونجي هي اكل افالي هي انك تصرت كاينين شي افعال وقيلا ما كاينينش بالعربيه الفصحى تصرت مثلا شي دواء ولا شي حاجه افالي وبالالمانيه افالي عرفتها بلاتي سمعتها هذيك المره افالي شلوكن ياك شلوكت هي هو افال كلا الدواء بوار هي انك تشرب شريبه سولوفي انك تفيق ولا تنوض غير تنوض هكا لو فيت انك كنتي جالس ونايض كتسمى سولوفي ولا من النعاس غادي نسميوها سولوفي سو كوشي هي انك تنعس دورمير قلتها لكم قبيله قلت لكم سون دورمير و دورمير راه ماشي كيف سونتير شمه سونتير ولا احاسه حتى احاسه لي سونتيمون دايره بحال سونتير و سونتير مثلا ان بارفان هي انك شميتي البارفان الومي هي انك تشعل مثلا تشعل الضوء اناره كنقولها ولا اشعل المصباح هي انك تشعل و اطفاء هي ايتاندر شنو كاين مازال مارشي هي انك تمشي على رجليك مارشي تمشى غولي هي سوا غادي نقولوا مثلا غولي هي هكا يعني شي حاجه طحت مثلا الا تحتي من الدرج غادي نقول لك تغولي يعني تحتي وتجمعتي على راسك وليتي كدور بحال هكا بحال الرويضه وغولي هي لا فواتور غير الغول يعني راها كتمشى طوموبيله كتمشى ولكن ما كنقولوش لا فواتور غير المارش لا فواتور الغول شنو مازال افونسي هي انك تجي لقدام مثلا غادي نقول لك افونس يعني قرب ليا شويه لقدام reculer هي انك ترجع للور دير مارش اريير هي reculer و avancer هي انك دير مارش افون travailler الخدمه تماره travailler noter هي انك يعني دير تقيد شي حاجه مثلا je vais noter pour pas oublier غادي نكتب هذا الشيء باش ما ننساش اون جينيرال كنكتبوها مثلا في البوستيت ولا نكتبوها في البيسي ولا في البورطابل باش ما ننساوش شي حاجه هذه هي نوتي كنوتيو اون نوت ولا حتى نوتي يعني نوتي نقدر مثلا نعطيك 10 على 10 هي حتى هي نوتي كنقدروا نستعملوها في هذا المجال تاع روكوبيي هي نقل ميتر هي وضع بحال عاوتاني واحد لو فيرب بوزي بحال تقريبا
mettre prendre هي أخذ شنو قلت مازال coûter هي يعني الثمن ديال شي حاجه هو هذا مثلا ça coûte 5 اورو يعني الثمن ديالو 5 اورو الثمن ديال شي حاجه كنقولوا ليه لو فيرب كنستعمل الفيرب coûter faire هذا الفيرب faire كيتستعمل بزاف بحال avoir être ou aller faire فعل savoir je sais عرف mentir هي كذبه mentir croire صدق croire séparer هي انك تفرق جوج الحوايج فرق ما بين شيئين séparer rassembler انك تجمع جوج الحوايج rassembler شنو مازال abuser هي exagérer غادي نعطيكم هاد جوج الافعال مرادفين abuser exagérer هي انك عيقتي في شي حاجه مثلا كتقول لي لا وسختي ليا بزاف مثلا البيرو ديالي ولا شي حاجه غنقول لك تابوز يعني راك عيقتي ما درتي حتى شي حاجه غير حطيت واحد ستيلو لا غادي نقول لك غادي نستعمل لو فيرب ابوزي ساريتي هي توقف وقف ساريتي كومونسي بدا فينير انتهى فينير ميلونجي هي انك تخلط مثلا جو ميلونجي مثلا لا سوب مع لي زيبيس ولا شي حاجه يعني انا غادي نخلط كلشي salir هي انك توسخ مثلا essaie de ne pas salir le salon يعني حاول ما توسخش الصالون salir éclabousser هي ان شي حاجه طارت عليك مثلا الماء فاش كتحلوا الروبيني عرفتوا فاش كتحبس الماء ولا مثلا غير كتحلوه بالجهد الماء كيطرش عليكم ولا سيرتو انا كطرى ليا بزاف فاش كنمشي نغسل المعلقه الماء ديما كيطر عليا على وجهي المعلقه صغيره كتحطوها بحال هكا والماء كيطر عليكم هذا كيتسمى داك الفعل كيتسمى éclabousser نيتوايي هي انك نظف نيتوايي نظف اوبليي هي نسى يعني نسيتي شي حاجه ميموريزي بلوتو ميموريزي مش هي انك تعقل على شي حاجه يعني عقلتي عليها عمرك ما غتنساها ولكن نقولوا اون ميموار هي الذاكره ولكن تذكر مثلا تفكرتي شي حاجه غادي تقول جو مو سوي رابلي سو رابلي هذا هو الفعل سو رابلي غادي تقول جو مو سوي رابلي دو تيل و تيل شوز بايي هي انك تخلص بايي يعني دفع ثمن شيء ما رومبورسي هي انك ترجع الفلوس لشي واحد اخر رومبورسي مثلا شي واحد في لي ماغازان اون جينيرال كيكون لو رومبورسمون فاش كتشري شي حاجه وما كتعجبكش كتمشي عندهم كتقول لهم سي بور ان رومبورسمون يعني راه بغيتكم ترجعوا لي فلوسي رومبورسي فيريفيي هي تكونترولي هي كونترولي انك ترد البال لاي حاجه تشوف كلشي واش هو هذاك ريكونيتر كاين كيتستعمل في جوج ديال الحالات مثلا غادي نقول عرف وي ماشي عرف هي كونيتر ريكونيتر ما عرفت كنشرح لكم هذا الفعل هي مثلا غادي نقول لكم جو سوي تري ريكونيسانت يعني انني اعترف بالجميل انا معترفه جدا بالجميل جو سوي تري ريكونيسانت الا درتي لها شي حاجه ولا مثلا غادي نقول لك جو تي با ريكونو يعني ما عرفتكش لم اتعرف عليك مثلا بدلتي اللون ديال شعرك ولا المهم لبستي شي حاجه اخرى ولا المهم ما غاديش نعرفك غادي نقول لك جتي با ريكونو ولا الا تلاقيت مع شي واحد في الزنقه مثلا شفتو مره ولا جوج غادي نقول لك جو لي ريكونو شفتها يعني عرفتها مثلا ماماك ولا حيتاش كتشبه ليك غادي نقول لك جو لي ريكونو الام ديال شي واحد ولا اختو ولا المهم بغيت جو لي ريكونو ترومبلي هي ارتعاش يعني كيترعد consommer هي استهلك consommer demander هي انك تسول مثلا على شي حاجه ولا تسول شي واحد على شي حاجه كنشوف بزاف واحد الخطا في لي كومونتير هي كيستيوني اسكو جو بو تو كيستيوني سور كيلكو شوز ما كنقولوش هذا كاين لو مو كيستيون اللي هو سؤال ولكن الفعل كيستيوني سي فري الا كتبتوها في جوجل غادي تخرج لكم سا اكزيست كاينه في لاروس ولكن كيستيوني ما كنقولوهاش نهائيا عمركم تسمعوا شي واحد في فرنسا كيقول كيستيوني كنقولوا اسكو جو بو تو دوموندي كيلكو شوز دوموندي هي طلب هل يمكن ان اطلب منك شيئا ولا هل
Est-ce que je peux te poser une question? هل يمكنني أن أطرح عليك سؤالا. Te poser une question. Répondre هي أجابة. Répondre أجابة. شارجي غادي تعرفوها هي انك تشارجي مثلا التليفون شارجي. ديشارجي هي انه ديشارجا التليفون ديالك. دونك فوالا هذا هو الفيديو، واخا كان شويه طويل كنتمنى انكم استفدتوا من هاد 100 فعل واكثر من هاد الافعال اللي عطيتكم. وإلا عجبكم هاد الفيديو ما تنساوش تستعملوا جوج ديال الافعال اللي هما ايمي وبارطاجي، وتهلاو في راسكم بزاف. على فاش ان شاء الله. تشاو.